مرحبا، حياكم الله في Academy BIOLS102 Chapter 8 Cellular Respiration. Okay, so cellular respiration is a cellular process that breaks down nutrient molecules produced by photosynthesizers to produce ATP. يعني cellular respiration هو عبارة عن a cellular process، عملية تصير في الخلية، عملية خلوية. شو يتم فيها يعني؟ يتم فيها ال breakdown of nutrient molecules. إنزين، يعني تكسير المواد الغذائية. أي مواد غذائية؟ ال nutrient molecules اللي كانوا أصلاً produced by photosynthesizers، اللي تم إنتاجهم بواسطة ال photosynthesizers في عملية الفوتوسينثيسيس. إنزين، الهدف من عملية photo respiration إن إحنا to produce ATP، إن إحنا ننتج ATP يعني طاقة. أوكي، فإحنا نستخدم ال nutrient molecules اللي تم إنتاجهم في الفوتوسينثيسيس عشان نحولهم يعني نستخدم الطاقة اللي فيهم، طبعا على شكل شنو؟ على شكل ATP، عشان الخلايا تقدر تستفيد من الطاقة المخزنة في النيوترينتس. إنزين، cellular respiration consumes O2 oxygen gas and produces CO2 carbon dioxide. cellular respiration يستخدم الأكسجين ويطلع ثاني أكسيد كربون. لأن cellular respiration consumes O2 consumes oxygen gas، فإحنا نقول cellular respiration is an aerobic process. إنزين، فإذا البروسيس تستخدم أكسجين نقول عنها aerobic process. أوكي، يعني عملية هوائية. إنزين، it usually involves the complete breakdown of glucose to carbon dioxide and water. cellular respiration غالبا يكون أو يتم من خلاله البريك داون التام للجلوكوز، نحول الجلوكوز يعني خلاص نكسره بشكل كامل نقدر نقول، ونحوله لكربون دايوكسيد وماء. إنزين، energy is extracted from the glucose molecule. إحنا الطاقة ناخذها من الجلوكوز molecule، وهذه الطاقة ما تطلع كلها مرة واحدة. the energy is released stepwise. إنزين، هذا يعني عملية نحن نسوي we release the energy stepwise، يعني نطلع الطاقة على خطوات allows ATP to be produced efficiently. هذا الشيء يسمح بأن ال ATP يتم إنتاجه بكفاءة عالية، لأن اللي طلع عندي طاقة واجد مرة واحدة واجد منها بتضيع، غير عن إذا طلعنا الطاقة على دفعات، نطلع ونستخدم بيكون الخسارة أقل. إنزين، فبتكون الكفاءة أعلى. Oxidation reduction enzymes include NAD+ and FAD as coenzymes. عندنا coenzymes نستخدمهم في الأكسيديشن reduction يعني redox. إنزين، اللي هم من NAD+ والفاد. أوكي، إنزين، طبعا في cellular respiration شو يصير؟ glucose is oxidized and thus releases energy. فالجلوكوز يصير له oxidation، فبالتالي يطلع طاقة، بينما الأكسجين is reduced. أوكي، فخلنا نشوف. طبعا إحنا قلنا biologically يعني إذا نطلع شيء من منظور أحيائي، أوكي، قلنا أن الأكسيديشن هو loss of hydrogens، نحن نخسر هيدروجين، والريدكشن هو gain of hydrogen. أوكي، طبعا هو نفس الشيء ترى بمنظور كيميائي، بس نتحكي عن الإلكترونات. فالأكسيديشن بيكون loss of electrons والريدكشن بيكون gain of electrons. أوكي، إحنا نتحكي biologically، فالواضح عندنا أنه مني كان في hydrogen atoms بعدين في CO2 ما في، فهذا oxidation. أوكي، loss of hydrogen atoms، طبعا هذا معناته loss of electrons، إن هي خسرت إلكترونات وخسرت هيدروجينات. الريدكشن شوفوا كان ما في صار فيه
فهذا reduction gain of hydrogen gain of electrons. إنزين فهذا هو ال overall reaction مال ال cellular respiration. الجلوكوز اللي تم إنتاجه في الفوتوسينثيسيس ويا الأكسجين من الجو، يعني اللي هو بعد يعني كان product من الفوتوسينثيسيس بعد. إنزين يعطوني CO2 H2O طبعا energy. إنزين the carbon atoms of the sugar molecule are released as CO2. الكربون atoms اوكي اللي كانوا في الشجر molecule في الجلوكوز بعدين يطلعون يعني يطلعون في CO2. إنزين electrons are removed from substrates and received by oxygen which combines with hydrogen ions to become water. الإلكترونات تنشال من السبستريت. من اللي ياخدها الأكسجين، وبعد ياخد ويش بعد ياخد وياها ياخد هيدروجين اتومز هيدروجين ايونز عفوا، عشان وش يطلع الماء. اوكي إنزين cells carry out cellular respiration in order to build ATP molecules gradually. الخلايا تسوي cellular respiration عشان إن هي تبني ATP بالتدريج. قلنا إحنا ال ATP ما ننتجه مرة واحدة، والطاقة ما تطلع مرة واحدة، تطلع على دفعات بالتدريج يعني، وكل ما تطلع دفعة نسوي ATP. إنزين breakdown of glucose releases a maximum yield of 36 to 38 ATP. the breakdown مال الجلوكوز مقصود فيه عملية cellular مقصود فيه عملية cellular respiration بشكل عام. اوكي لأن هي وش هي breakdown of glucose. إنزين هذا يعطيني 36 to 38 ATP molecules. في كتب تقول 36 في كتب تقول 38. المهم ان cellular respiration بيعطيني 36 أو 38 ATP. إنزين مني بس قاعد أراويكم مثال ال O2 من المحيط والجلوكوز من الأكل بدشون ال cellular respiration. طبعا cellular respiration وين تصير في الميتوكوندريا، وتم إنتاج ال ATP على شكل طاقة، والبرودكت الثانية تكون CO2 وال H2O. لازم بعد تطالعون الأجزاء مالت الميتوكوندريا هادلين يعني الممبرين اللي داخل اللي صاير كذي مرشلون يعني معوج وكذي، هذا كريستا لا هذا في intermediate membrane وفي على داخل كريستا. اوكي في رسمة اتوقع اوضح بتجي عقب. انزين بنتحكي عن الكو انزيمز اللي قلناهم الريدوكس انزيمز للسيلولر ريسبيريشن اللي هم الناد بلس والفاد. الناد بلس اختصار ل نيكوتين اميد ادينين داي نيوكليوتايد. انزين فلازم تعرفون يعني اسمه. هو ويش هو كو انزيم اوف اوكسيديشن ريدكشن. انزين هو كو انزيم على وش يشتغل على اوكسيديشن ريدكشن. انزين طبعا oxidizes when it gives up electrons. الناد بلس لين يخسر الكترونات او الناد اتش. اوكي الناد اتش يخسر الكترونات يصير ويش يصير ناد بلس. تشوفوا الالكترونات هذه خسرها. انزين الناد بلس لين ياخذ الكترون يعني accepts electrons طبعا ويا هيدروجين ايون، هذا طبعا reduction فيصير ناد اتش. اوكي انزين each NAD plus molecule is used over and over again. طبعا NAD plus احنا ندري الانزيمز ما نستعملهم مرة واحدة ونفلتهم، لا نستعملهم يعني
الخلية تسوي إعادة تدوير. إنزين تستعمل الأنزيمز على طول. إنزين عندنا الثاني فاد، اختصار لفلافين أدينين داينيوكليوتايد، هذا اسمه. طبعا الفاد بعد كو انزيم of oxidation reduction. الفاد ساعات نستخدمه بدال الناد بلس. اوكي، ففاد is sometimes used instead of NAD+, accepts 2 electrons and 2 hydrogen ions to become FAD-H2. إنزين فالفاد إذا عطينا 2 electrons و 2 hydrogen ions يصير FAD-H2. خلينا نحط التفاعل مني. plus 2 electrons plus 2 hydrogen ions يعطينا اوكي فاد H2. زين هذا الرياكشن ماله. انزين phases of cellular respiration. cellular respiration بشكل عام مقسم لأربع مراحل. اوكي، أول مرحلة glycolysis، ثاني مرحلة preparatory reaction يعني prep reaction، اختصارها prep reaction. انزين citric acid cycle، هذه المرحلة الثالثة. والمرحلة الأخيرة هي electron transport chain. انزين اوكي، فأول مرحلة glycolysis بنتحكي عنها. glycolysis is the breakdown of glucose into 2 molecules of pyruvate. يعني في الجلايكوليسيس احنا بناخد الجلوكوز يعني بنكسره، بنطلع منه 2 بايروفيت. اوكي، وين تصير الجلايكوليسيس؟ يعني بشكل عام احنا ندرس cellular respiration تصير في الميتوكوندريا، لكن أول مرحلة من cellular respiration تكون لحين مو في الميتوكوندريا. انزين يعني أول مرحلة اللي هي الجلايكوليسيس ما تصير في الميتوكوندريا، تصير برا. انزين وين؟ في السيتوبلازم. فglycolysis occurs in the cytoplasm يعني outside the mitochondria. glycolysis does not require oxygen، فنقول عنها anaerobic. اوكي، يعني not aerobic. اوكي، يعني ما تحتاج oxygen. glucose breakdown into 3 carbon molecules of pyruvate. البيروفيت هو عبارة عن 3 carbon molecule. انزين واحنا قلنا ان كم بيروفيت بنطلع؟ 2 بيروفيت، فبنطلع 2 ويش 3 carbon molecules. انزين يعني molecule متكون من 3 كربونات. انزين enough energy is released for intermediate buildup of 2 ATP molecules and 2 NADH. في الجلايكوليسيس تطلع عندي طاقة كفاية تسمح لي ان اني immediately يعني بشكل فوري ابني 2 ATP و 2 NADH. اوكي، فكنا قاعد يقول لكم نواتج الجلايكوليسيس 2 ATP و 2 NADH. انزين المرحلة الثانية ال prep reaction. the preparatory reaction takes place in the matrix of the mitochondrion. وين يصير؟ في الماتريكس. انزين both pyruvate molecules are oxidized to a 2 carbon acetyl group. انزين احنا قلنا عندنا 2 pyruvate صح؟ بكتبها 2p. البيروفيت هو عبارة عن 3 carbon molecule صح؟ يعني C3 احنا عندنا 2 منها، وقلنا بنطلع 2 C2 صح؟ اللي هم مني قلنا وين هو acetyl group هو عبارة عن 2 carbon molecule بنطلع 2 منه. انزين يعني هذا وين؟ هذا 4، هذا كم؟ انزين 6 لأن 2 لا. اوكي هذا بعد 2، في 2 وين راحوا؟ راحوا انهم ويش؟ خلاص صاروا CO2. اوكي 2 CO2. عرفتون شلون؟ فالبيروفيت عندي 2 منه، كل واحد 3 carbon molecule، بيطلع عندي 2 acetyl group
يعني كامل إذا جمعت من يعني الجروبين يصير عندي 4 أساسا 6. في كربونتين وين راحوا؟ طلع عندي 2 كربون دايوكسيد. طبعا عندنا خلاص يعني إنه waste products. إنزين هذا اللي راويتكم للجلوكوز الوحدة، لأن الجلوكوز الوحدة تطلع 2 بايروفيت. إنزين electron energy is stored in NADH. الطاقة مالت الإلكترونات بتتخزن في NADH. 2 carbons are released as CO2. نفس ما قلنا كربونتين بيطلعون على شكل CO2. طبعا كل كربونة من بايروفيت واحدة، لأن عندنا 2 بايروفيت بيعطونا 2 CO2. أوكي، من كل بايروفيت بيطلع CO2 واحدة. طبعا هذا CO2 هو waste product، يعني خلاص بيطلع من الجسم. إنزين طبعا هذه العملية كامل prep reaction occurs twice per glucose molecule. تصير مرتين لكل glucose molecule واحد. ليش؟ لأن الجلوكوز المولكيول الواحد يعطينا 2 بايروفيت، وكل بايروفيت يمر بهالمراحل. أوكي، عشان كذي. إنزين المرحلة الثالثة من Cellular Respiration اللي هي Citric Acid Cycle. Citric Acid Cycle بعد occurs in the matrix. يعني احنا قلنا البريب تصير في الماتريكس، والcitric acid cycle بعد تصير في الماتريكس. لكن ويش الcitric acid cycle تكون aerobic. إنزين يعني إن هي requires oxygen، أو إن هي تحتاج أكسجين. إنزين شو يصير في الcitric acid cycle؟ إحنا طلعنا من المرحلة اللي فاتت بثنتين أسيتيل جروب، صح؟ 2 carbon acetyl group. إنزين ديلين شو بيصير فيهم في الcitric acid cycle؟ they match up with a 4 carbon molecule. إنزين فكل acetyl group واحدة، الأسيتال فيها كم كربون؟ كربونين. كل واحدة منهم بترتبط بمولكيول 4 carbon molecule، فبيطلع عندي 6 carbon molecules. إنزين بس كم واحد؟ 2. ليش؟ لأنني أساسا داشة ب2 acetyl group. إنزين فهادلين 6 carbon molecules اسمهم citrate molecules. إنزين electron energy is stored in NADH and FADH2. مساعة شفنا إن electron energy is stored in NADH، صح؟ مني مو بس NADH و FADH2. إنزين a series of reactions releases 4 carbons as CO2. تصير عندي سلسلة من التفاعلات ينتج عنها إن إحنا يطلع عندنا 4 carbons على شكل CO2. فإحنا مساعة طلعنا 2 carbons CO2. إنزين الحين بعد 4 يطلعون على شكل CO2. أوكي، شفنا إحنا في الأوفرال رياكشن مال السيلولر ريسبيريشن وين هو؟ إن كم CO2 يطلع عندي 6. أوكي، 6 CO2. 2 من هال6 قلنا وين يطلعون هال2 من هال6؟ هني في البريب رياكشن. أوكي، والأربعة الباقي يطلعون في السيتريك acid cycle. إنزين أوكي the citric acid cycle produces 2 immediate ATP molecules per glucose molecule. citric acid cycle يعطوني 2 ATP molecules سيدة، يعني يعطوني إياهم لكل جلوكوز واحدة. إنزين يعني حق كل بايروفيت ATP واحد، فحق الجلوكوز الواحد كم؟ 2 ATP. إنزين turns twice per glucose molecule once for each pyruvate. إنزين الcitric acid cycle يعني الدورة تتم مرتين حق الجلوكوز الواحد. ليش؟ لأن كل بايروفيت يكمل الدورة،
والجلوكوز كم بيروفيت يطلع؟ 2. إنزين اوكي. آخر مرحلة من Cellular Respiration اللي هي ال ETC Electron Transport Chain. ما عليكم من ده. Okay, the electron transport chain is a series of carriers on the crista of the mitochondria. تكون سلسلة من ال carrier proteins أو ال carriers يعني على وين؟ على الكريستا مال الميتوكوندريا. إنزين فأول مرحلة صارت outside of the mitochondria في السيتوبلازم. المرحلتين اللي في الوسط صاروا في الكريستا مسامحة في الماتريكس، وهذه ال ETC المرحلة الأخيرة بتصير في الكريستا. إنزين طبعا ال electron transport chain extracts energy from NADH and FADH2. احنا بساعة قلنا إن electron energy will be stored في ديلين الاثنين، فاحنا عندنا طاقة الإلكترونات نخزنها في ديلين الاثنين. إنزين خزناها في هالاثنين، بنستعملها متى؟ هني في ال ETC. أوكي، فال ETC extracts energy من هالاثنين، تاخذ الطاقة من هالاثنين. إنزين طبعا شو يصير فيها؟ passes electrons from higher to lower energy states. تطوف الإلكترونات طبعا من طاقة عالية لطاقة قليلة. The electron transport chain produces 32 or 34 molecules of ATP per glucose molecule by chemiosmosis. لأن في ال ETC ترى العملية اللي تصير chemiosmosis. إنزين chemiosmosis قصدي. المهم إن تنتج عن ال ETC 32 أو 34 ATP. طبعا إحنا نتحكي حق كل جلوكوز. إنزين oxygen receives electrons at the end of the chain. الأكسجين تاخذ الإلكترونات في نهاية الإلكترون ترانسبورت chain وتتحد ويا الهيدروجين آيونز عشان تعطيني H2O. إنزين فبشكل عام إذا نتحكي عن النواتج مال Cellular Respiration، وش هم النواتج؟ CO2 H2O وال ATP. إنزين اللي هي الانرجي. ال H2O وين في أي مرحلة يتم إنتاجها؟ في ال ETC. ال ATP يتم إنتاجها في كل المراحل، مو كل بس يعني دقيقة بشوف. يتم إنتاجه أو يعني في ال ETC يتم إنتاجه. خلينا نشوف بعد وين يتم إنتاجه. بعد في ال citric acid cycle. إنزين يتم إنتاجه بعد في الجلايكوليسيس. فمن الجلايكوليسيس عندي 2 ATP. أوكي، ومن السيتريك أسيد سايكل عندي 2 ATP. كم صاروا؟ 4. إنزين آخر مرحلة إلكترون ترانسبورت تشين يعطيني يا 32 يا 34، فإذا جمعتهم ويا 4 يصير 36 or 38 ATP. هذا ال overall product يعني أوكي مال ال Cellular Respiration. المرحلة الثانية ما يتم فيها إنتاج ATP. أوكي، فقلنا ال H2O يتم إنتاجه في ال ETC. ال ATP يتم إنتاجه في ال ETC وفي ال PrEP. دقيقة خلينا نشوف لا أخربط. لا، يتم إنتاجه ال ATP يتم إنتاجه في ال ETC وفي ال citric acid cycle وفي المرحلة الأولى اللي هي الجلايكوليسيس. أوكي، إنزين تحكينا عن ال ATP وعن ال H2O. إنزين الناتج الثالث ال CO2 وين يتم إنتاجه؟ يتم إنتاجه في ال PrEP. إنزين 2 مني. ال4 الباقيين يتم إنتاجهم في السيتريك أسيد سايكل. أكو مني. أوكي، فضروري تعرفون النواتج الثلاثة مالت Cellular Respiration من وين تطلع، من أي مرحلة تطلع، وكم واحد من كل مرحلة. إنزين مني يعني راويكم ال overall Cellular Respiration، بنتحكي عنه في تفصيل عقب.
انزين بنتحكي عن أول مرحلة اللي هي الجلايكوليسيس. الجلايكوليسيس occurs in the cytoplasm outside of the mitochondria. قلنا ما تصير في الميتوكوندريا، تصير برا في السيتوبلازم مال الخلية. انزين الجلايكوليسيس نفسها داخلها 10 تفاعلات. انزين فglycolysis consists of a series of 10 reactions. الجلايكوليسيس تتكون من سلسلة من 10 تفاعلات each with its own enzyme. كل تفاعل عنده الانزيم المعين ماله. فكم انزيم استخدم في الجلايكوليسيس لو سألكم؟ 10. اوكي، لأن كم رياكشن عندي؟ 10 reactions، وكل رياكشن عنده انزيم بروحه. انزين glycolysis is universally found in organisms. الجلايكوليسيس هو شيء عام للمخلوقات الحية. انزين it can be divided into energy investment step and energy harvesting step. الجلايكوليسيس أقدر أقسمها قسمين أو خطوتين، يعني تتم عن طريق، يعني تتم في خطوتين. أول واحدة energy investment step، ثاني واحدة energy harvesting step. energy investing step يعني مرحلة أو خطوة استثمار الطاقة. الثانية energy harvesting step يعني حصد الطاقة أو حصاد الطاقة إن احنا ناخدها. في ال energy investment step 2 ATP are used to activate glycolysis. نستخدم 2 ATP عشان نفعل glycolysis. إنزين فاش يصير glucose splits into 2 G3P molecules. هذا الشيء يؤدي إن الجلوكوز ينقسم ل2 G3P molecules. تتذكرونهم ال G3P مال الكالفن سايكل اللي في الفوتوسينثيسيس. انزين بنرد نشوفهم الحين. انزين ال energy harvesting step 4 total ATP are made. في ال energy harvesting step يتم إنتاج 4 ATP. فكم المحصلة إذا احنا مني استهلكنا 2 ATP وبعدين أنتجنا 4 ATP؟ يعني كنكم مسوين مشروع تبيعون فلافل. انزين قولوا انتون يعني حطيتون في المشروع ربتين. اوكي، يعني حطيتون ربتين عشان تشترون الأغراض حق تسوون 4 سندويش فلافل. اوكي، استخدمتون هالربتين، سويتون 4 سندويش فلافل وبعتونهم كامل ب4 ربيات. فانتون كم الربح مالكم؟ الربح مالكم ربتين. انزين فنفس الشي ويا ال ATP. الربح مال ال ATP في الجلايكوليسيس 2 ATP molecules، 2. انزين لأن استخدمنا 2 في ال energy investment step. فهذا استثمار، احنا كان عندنا 2 استثمرناهم. انزين both G3Ps convert to pyruvate. انزين هادلين G3Ps اثنينهم يتحولون لبيروفيت في ال energy harvesting step. طبعا نفس ما ندري الجلايكوليسيس يتم من خلالها تحويل الجلوكوز، خط مار شلون صاير، زين نحوله ل 2 pyruvate. بس هذا الشي يتم على خطوتين. الخطوة الأولى إن احنا نحوله ل G3P. زين في الخطوة الثانية بناخد ال G3P بنحوله ل 2 pyruvate. اوكي، يعني اللي بالأصفر هو ال energy investment step، واللي بالأحمر هو ال energy harvesting step. انزين أول وحدة بنتحكي عنها ال energy investment step. 2 ATP are used to activate glucose by adding phosphate. نستخدم 2 ATP عشان شو نسوي؟ ننشط الجلوكوز. شلون ننشطه؟ نضيف له فوسفيت. انزين شوفوا مني فوسفيت واحدة فوسفيت ثانية، استخدمنا 2 ATP عشان هالشي. احنا نبغى ننشط الجلوكوز، شو نسوي؟ ناخذ 2 فوسفيت من ال ATP نضيفهم على الجلوكوز يتنشط، يطلع عندي فركتوز دايفوسفيت. هذا الفركتوز دايفوسفيت ينقسم ل
قسمين، كل قسم منهم عبارة عن G3P اللي هو glyceraldehyde 3 phosphate. The phosphorylated C6 molecule or C6 sugar splits into 2 C3 molecules. زين الحين أنا كان عندي جلوكوز، سويت له phosphorylation، صار عندي phosphorylated 6 carbon sugar اللي هو عبارة عن وي أو وش هو بالتحديد fructose diphosphate. هذا الفركتوز دايفوسفيت ينقسم ل 2 G3P molecules. إنزين G3P طبعا عبارة عن 3 carbon molecule، كل واحدة وياها فوسفيت جروب نفس ما يعني نشوف مني. إنزين فالجلوكوز زائد 2 ATP يعطينا 2 G3P و 2 ADP. طبعا في الوسطى هني في الوسطى ايش كان عندي؟ كان عندي هذا فركتوز دايفوسفيت، بس احنا حاطين overall reaction يعني بدون تفاصيل، قصدي يعني بدون الأشياء اللي في الوسطى. إنزين from this point on من هالنقطة ورايح، من هالمحل ورايح each 3 carbon molecule undergoes the same series of reactions. يعني احنا طلع عندنا G3P و G3P لا، هذه بتصير لها سلسلة تفاعلات وهذه بتصير لها سلسلة تفاعلات نفسها. اوكي يعني عندنا هذه بيصير لها أشياء، هذه كأنها الدبل مالتها، يعني بيصير نفس الشي كأنها دبل. إنزين oxidation of G3P occurs by removal of electrons. احنا الحين خلصنا الانفستمنت ستيب، صرنا في الهارفستنج ستيب. إنزين oxidation of G3P occurs by removal of electrons and hydrogen ions. ال G3P بنسوي له oxidation. احنا ندري oxidation يعني وين، يعني ان احنا we remove electrons and we remove hydrogen ions، نشيل الكترونات نشيل hydrogen ions، هذا oxidation. فاحنا في الانرجي هارفستنج ستيب ال G3P اللي طلع من الانرجي انفستمنت ستيب، طبعا طلع اثنين، هالاثنين بنسوي لهم oxidation. إنزين اوكي in duplicate reactions NAD plus accepts 2 electrons and 1 hydrogen ion resulting in 2 NADH. إنزين فقلنا duplicate reactions بيصير دبل لأن عندي 2 G3P أصلا. المهم الناد بلس بيستقبل إلكترونين وهيدروجين آيون واحدة عشان يطلع ناد H. أوكي يعني مو هذه صار لها oxidation، في المقابل هذا يصير له reduction عشان يطلع ده، كنا بيستخدم يعني الإلكترونات والهيدروجين مال G3P. فهذا التفاعل 2 ناد بلس، لأن ليش؟ لأن عندي 2 G3P. إنزين 4 electrons لأن حق كل واحد إلكترونين، 2 H plus لأن حق كل واحد H plus واحدة بيعطيني 2 ناد H. 2 ناد H لأن في الأساس عندي 2 G3P. إنزين بعدين أو مو بعدين the oxidation of G3P and subsequent substrates results in 4 ATP molecules by substrate level ATP synthesis. الأكسيديشن مال G3P وبعد substrates يعني عندي يعطيني 4 ATP molecules بعملية أو من خلال عملية أسميها substrate level ATP synthesis. أوكي تذكروا اسمها substrate level ATP synthesis. تصير في ال energy harvesting step في ال glycolysis في ال cellular respiration. أوكي اللي هي المرحلة الأولى من ال cellular respiration، الخطوة الثانية. أوكي يصير فيها substrate level ATP synthesis اللي يتم من خلالها إنتاج 4 ATP molecules. طبعا هال 4 ATP molecules لأن إحنا من قبل في ال energy investment step استخدمنا 2 ATPs، ف 4 minus 2 بيطلع عندي ال net gain أو المحصلة 2 ATP from glycolysis. أوكي فالglycolysis نفس ما قلنا يعطينا 2 ATP وكان بعد 2 NADH. أوكي
إنزين pyruvate enters mitochondria if O2 is available. يعني إذا الأكسجين موجود، أكسجين غاز موجود، البيروفيت يقولون له تفضل حياك الله في الميتوكوندريا. إنزين بعدين شو يصير؟ aerobic respiration follows. تصير يعني عمليات التنفس الهوائي. إنزين يعني إن إحنا أنتجنا البيروفيت في الجلايكوليسيس. أوكي خلاص أنتجنا البيروفيت. إذا الأكسجين موجود يلا بنكمل يعني بنروح الخطوات اللي عقب. زين فبندش الميتوكوندريا. لكن if oxygen gas is not available شو يصير؟ glycolysis becomes a part of fermentation. إذا الأكسجين مو متوفر الجلايكوليسيس تصير جزء من الفرمنتيشن، من التخمير. إنزين في التخمير شو يصير؟ pyruvate is reduced. اوكي نسوي reduction للبيروفيت. هذا بنتحكي عنه عقب الفرمنتيشن. مني طبعا نراويكم G3P. بنستخدم له حق كل G3P وحدة NAD plus و NAD H و 2 ADP. يعني شوفوا حق كل G3P تتحول لبيروفيت يطلع عندي ناتج NAD H وحدة و 2 ATP. إنزين فكامل كم يطلع عندي؟ يطلع عندي 2 NAD H و 4 ATP. أوكي بس لأن إحنا استخدمنا 2 ATP في الانرجي انفستمنت ستيب فبتصير هذا 2، فهذا الشي كامل هو الناتج مال الجلايكوليسيس. إنزين 2 ATP و 2 NAD H. أوكي مني قاعد أراويكم يعني نفس overall reaction العام حق الجلايكوليسيس. أول خطوة الانرجي انفستمنت ستيب عندنا الجلوكوز نفس ما قلنا نستخدم ال ATP عشان نسوي phosphorylation للجلوكوز، بعدين يتحول ل fructose diphosphate. إنزين fructose diphosphate ينقسم قسمين يعطينا 2 G3P. أوكي من أحصل ال G3P أنتقل للخطوة اللي عقبها اللي هي ال energy harvesting step. إنزين في ال energy harvesting step شو يصير لل G3P؟ أول شي يتحول ل BPG. أوكي كل G3P وحدة تتحول ل BPG وحدة نستخدم فيها أو يعني ننتج NAD H. من G3P ل BPG ننتج NAD H وحدة. من BPG نحول ل 3PG ننتج ATP وحدة. بعدين ال BPG الوحدة نحولها ل PEP. أوكي يطلع عندي الماي. بعدين ال PEP آخر شي أحولها ل pyruvate ويطلع عندي ال ATP. إنزين فنفس ما شفنا خلنا نجمع ال ATPs دلين 2 ATP. أوكي استخدمناهم طبعا استهلكناهم. أوكي فهذا بالناقص تشوفوا لأن ATP طلع ADP في الناتج هو ADP يعني استهلكنا ATP. مني مو استهلكنا مني أنتجنا ATP. كم واحد؟ 1 2 3 4. أوكي ف 4 ATP هذا ناقص 2 ATP يعطينا كامل نتيجة الجلايكوليسيس 2 ATP. إنزين فهذا كان الجلايكوليسيس بشكل عام. في بعدين حكي عن البيروفيت وهالحكي إن شاء الله بناخده في الفيديو الجاي. بالتوفيق.